حضنني وكان آخر كلامه: لا إله إلا الله. تفاصيل مأساة طفل الإسماعيلية ومفاجأة الأب عن متهم آخر في الجريمة. كانت البداية لحظة وداع بريئة بين أب وطفله الصغير. لم يكن يدرك الأب أنها ستكون الأخيرة. دخل محمد طفل الإسماعيلية الذي لم يتجاوز 13 من عمره إلى غرفة والده في الصباح، فاحتضنه وقبله وقال كلماته الهادئة: لا إله إلا الله. ثم خرج مسرعا إلى مدرسته، تاركا وراءه قلبا مفعما بالحب. لم يكن يعلم أنها ستكون كلماته الأخيرة في هذه الدنيا. منذ تلك اللحظة توقفت حياة الأب عند وداع لم يكتمل. مرت الساعات ولم يعد محمد، فبدأ والده رحلة بحث مضنية في كل مكان، يسأل ويجوب الشوارع بلهفة، حتى جاءه الخبر الذي أسقطه أرضا: العثور على أشلاء طفل داخل قطعة أرض فضاء بجوار أحد المراكز التجارية في محافظة الإسماعيلية. هرع الأب إلى المستشفى ليتأكد من الفاجعة، ليكتشف أن الأشلاء التي وجدت تعود لابنه محمد، الذي ودعه صباحا بابتسامة لم تفارق ذاكرته حتى الآن. روى والد محمد تفاصيل اللحظات الأخيرة بصوت تغلب عليه الحسرة والدموع، قائلا: دخل علي الصبح، حضني وقبلني على خدي وقال لي: ما تقلقش يا بابا، هرجع بدري. كانت آخر كلماته لا إله إلا الله. حسيت وقتها إنها غريبة، كأنه كان بيسلم علي الوداع الأخير. لم يتخيل الأب أن زميل ابنه في المدرسة سيكون هو القاتل. وقال الأب المكلوم في حديثه عن الواقعة: لو كانت مشاجرة كانت خلصت، لكن اللي حصل لا يدخل عقل. الولد استدرج ابني لحد بيته وضربه على رأسه، وبعدها بهدله بطريقة بشعة. دي مش تصرفات طفل، كأنه طبيب جراح، مفيش قلب ولا رحمة. وأضاف وهو يغالب دموعه: أنا بقول لكل الأهالي يراقبوا أولادهم، علشان اللي حصل لابني ما يتكررش. ربنا يصبر أمه على فراقه. وفي تطور مفاجئ، كشف الأب أن المتهم اعترف بمشاركة والده في الجريمة، ما دفع النيابة العامة إلى توسيع دائرة التحقيقات وفحص كاميرات المراقبة المحيطة بموقع الحادث، بحثا عن دليل يثبت ما إذا كان هناك شخص آخر شارك في ارتكاب الجريمة البشعة. وقد بدأت تفاصيل المأساة عندما تلقت الأجهزة الأمنية بمديرية أمن الإسماعيلية بلاغا بالعثور على أشلاء آدمية داخل قطعة أرض فضاء بجوار أحد المولات الشهيرة. وبالانتقال إلى موقع البلاغ، تبين أن الأشلاء تعود لطفل في بداية العقد الثاني من عمره، وتم نقلها إلى مشرحة المستشفى تحت تصرف النيابة العامة. وبتكثيف التحريات تبين أن وراء ارتكاب الجريمة زميل المجني عليه. وبعد تقنين الإجراءات تم ضبط المتهم، الذي اعترف تفصيليا بما فعله، موضحا أنه استدرج المجني عليه إلى منزله، ثم اعتدى عليه بقطعة خشب على رأسه وقطع جسده بواسطة منشار كهربائي، قبل أن يتخلص من الأشلاء في المكان الذي عثر عليها فيه. ولا تزال النيابة العامة تواصل تحقيقاتها لكشف جميع ملابسات القضية، فيما يعيش الشارع المصري حالة من الحزن والذهول بعد واحدة من أبشع الجرائم التي شهدتها الإسماعيلية في السنوات الأخيرة.